السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي كامل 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 تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم جبت هاد la vidéo، جيت نهضر معاكم، جيت ن répondi على واحد الفئة تبعت لي في ال privé تقول لي علاش ما راكيش تحطي les vidéos، علاش ما راكيش تشاركي معنا الوصفات، علاش ما راكيش ت partager معنا، علاش راكي طولي كامل هكا. المهم تما ما قدرتش نرجع لكم كامل، جيت لهنا قلت ندير فيديو هكا نوضح لكم باش اللي يزيدوا يدخلوا تاني وما يلقاوش les vidéos راح يعرفوا من هذا الفيديو واش كاين. انا القناة ديالي توقف الربح منها، يعني القناة ديالي ما ولاتش مفعله، يعني الربح توقف، القناة ما ولاتش متفعله، شغل وليت لل zéro. شغل هذوك تعب تاع عامين، imaginez نتوما تعب تاع عامين على la chaîne ديالي، نصور، ن partager، ندير مونتاج، نخدم les vidéos، نطول معاهم، نخدم تاني على القناة ديالي مع ناس واحد اخرين، ماشي غير هكاك باش ت partager وتحط les vidéos، لا لا، فيها تعب فيها تعب. قلت كيما قلت لكم عامين، imaginez نتوما عامين وانا نتعب على la chaîne ديالي، نخدم عليها، نزيد نستنى الكود باش يلحقني، هما جاي يلحق. يا اخي شاركت معكم la vidéo، فهمتكم، ما جاي يوصلني الكود هذاك، وبعد ما وصل وفرحت به ووليت نخدم وكنت قريب نلحق ل70 دولار باش ندخل الربح ديال تاع la chaîne ديالي، يروح هكاك يروح هكاك، شغل وليت لل zéro، ما درت والو. هي c'est vrai que انايا كي فتحت la chaîne ديالي فتحتها parce que حبيت نصور، كنت نحب نصور، نحب ن partager، نحب نهضر هكا معاكم. من بعد juste كي تدخلوا لل domaine تبداو تخدموا هكا يولي عندك هدف، يولي عندك علاش راكي تخدمي، علاش راكي تصوري، علاش راكي ت partager، عندك هدف حابة توصلي له. كيما وصلت 4000 ساعة، كيما وصلت 1000 مشترك، كيما وصلت وين تفعلت قناتي، كيما وصلت وين راني شغل نجمع في الدولار هذاك وقريب نكملو، يروح هكاك. non، صعيبة بزاف. يعني اللي كيما انا عندهم les chaînes هكا ويخدموا عليهم، كي تصرالك عفسه هكاك شغل تفشلك directement، ما يولي عندك لا خاطر باش تصور، لا باش ت partager، لا باش surtout ال montage. على بالكم بلي المونتاج صعيب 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 بزاف. المهم جيت برك نفهمكم هكا، يعني باش نقول لكم انه جاي راح نصور ون partager ونحط les vidéos كيما كنت، non، ما راحش نخدم هكاك برك. هي كاين les vidéos ديالي القدم ما راحش ن effacer هم ولا راح نخليهم. كاين ناس تدخل، كاين ناس تشوف، كاين ناس بالك تتعلم، كاين هكا صغارات يشوفوا يتعلموا، كاين حتى اللي يعرفوا يدخلوا يشوفوا برك باش يدوا فكرة الناس كيفاش طيب، كيفاش دير. واش تاني حبيت نقول، كيما قلت لكم ما راحش نزيد نولي باش هكاك شغل قناتي تولي لل zéro ماشي متفاعله وانا ن partager les vidéos هكاك برك، لا لا، صعيبة صعيبة بزاف. Donc نشوف كيما قدرة، شوفوا باش نفهمكم مليح، قدرة 50% نولي، 50% ما نوليش، ça dépend على حساب القناة. اذا تحلي المشكل هذا وتحلت القناة وشغل وتفاعلت facilement بلا التعب هذاك اللي كان من قبل بلا والو، راح نعاود نرجع وماذا بيا ونحط les vidéos خير من قبل، وراح يكونوا فيديوهات متنوعين، يعني فيديوهات متنوعة، ماشي غير طياب، لا لا، راح يكونوا بزاف كيما كنت ناوية ندير من قبل. Mais اذا قعدت هكا non، ما راحش نولي، ما راحش نخدم هكاك برك. نفضل نفتح قناة جديدة من ال zéro، نبداها من الاول وما نعاودش نتعب على هذه la chaîne، non. تاني حبيت نوجه واحد ال message لواحد الفئة، هي كي تسمع la vidéo هذه راح تعرف روحها. نقول لكم c'est dommage، c'est dommage، دوك ما عندكمش واش تعسو، ما عندكمش واش شغل هكا تقولوا هاي دارت، هاي طيبت، هاي هكا، تضلوا تعسو، تضلوا تهضروا. نقول لكم شوفوا شوفوا شو حوسوا على حاجة واحدة اخرى تزيدوا تلتهوا بيها هكا، وانتوما على بالي كي راح تسمعوا راح تعرفوا شكون نتوما. وشنو تان. جايتني هكا غايضتني بزاف بزاف ما نزيدش نحط فيديو parce que والله والفت. يعني كي تفوتي تحبي عفسه هكا وتولفيها تجيك صعيبة تتخلاي عليها. ان شاء الله ادعولي معاكم يفرى ال problème هذا ونحلو facilement. sinon كيما قلت لكم، انا راح نخليكم هنايا، نقول لكم تهلاو في روحتيكم. وما خلولي ما في les vidéos هذوك تاني تقدروا تخلوا لي les messages و les commentaires ديالكم كيما من قبل، هذوك les commentaires اللي حلوين واللي كانوا يحفزوني ويخلوني باش نزيد ديما ن partager معاكم. راح toujours نقراهم، راح نكون معاكم، حتى تبعتوا لي في ال privé تاني راح ن répondi عليكم، ماشي problème. نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في روحكم، سلام.